السلام عليكم، شراكم شحوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، تكونوا كامل en bonne santé وانتم تشوفوا في ma vidéo ومهنيين وصحتكم لاباس يا رب. قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم نصلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. في الفيديو تاع اليوم حبوباتي حبيت نبارطاجي معكم تحضيرات الجزء الثاني يعني والاخيرة ان شاء الله تاع رمضان. يعني حبيت نبارطاجي معكم شوية من التحضيرات تاع رمضان. اول حاجة كنت قشرت هذيك الزروديه كيما شفتوها، كنت قشرتها في الليل وغسلتها مليح وخليتها تقطر في الكسكاس ودخلتها في الفريجيدير يعني هكا باش ما تفسدليش. ومن داك في الصباح قاعد نفرز يعني في الخضرة في كل حاجة ونديرها في بلاصتها. كما شفتوا هنايا الجلبان بالك تشوفوا تاني فيه شوية تاع الثلج. هنايا بعد ما كنا قشرناه كامل كنا درناه غير في الفريجيدير، بالك كان ثلج على هذيك. قلت انايا حتى نقي الفريغو ومن بعد نديرو فيه شغل ندير كامل على ضربه، على هذيك c'est pour ça راه فيه الثلج. وثاني هنايا كنت تاني فرزت اللحم، وبعد ما قطعت اللحم تاع الدجاج يعني في كل sachet درت يعني كاين sachet درت فيها كزدر، كاين sachet درت فيها les cuisses، كاين تاني sachet يعني درت فيها كامل les ailes هكا باش يعني كي نجبد في رمضان نعرف في كل sachet واش فيها. يعني نحب هكا نطيب les plats ولا يعني نقلي ولا يعني نعرف هذيك ال sachet واش فيها واش نجبد واش ندير. وتاني هنايا كما كنتو تشوفوا تاني في الزروديه درت هاد الساشيات ساعدوني بزاف. قلت لكم درت في كل حاجة درت فيها، درت الزروديه، درت الجلبان، وزرني حنزيد ندير تاني القرناع. يتباعوش تاني غاليين كما كنتو تشوفوا. هذه باطه كامل شريناها ب 10,000 يعني دير لك بزاف هكا تخبي فيهم ويجوا حاجة منظمة وكامل. يساعدوك تاني هادو الساشيات جايين transparents، يعني كي تروحي هكا تجبدي حاجة ولا تبان لك هذيك الحاجة واش فيها. بالك راكم تشوفوا في يديا كحلين، كي كنت نقشر في الزروديه وكامل رجعت لي يديا كامل كحلين. ان شاء الله تزيدوا كملوا معايا la vidéo. في الاخير حتشوفوا واش يعني بواش راح نبيضهم ولا واش راني نستعمل يعني للترطيب. ولهنا نرجعوا للخضره كما شفتوا هنايا كامل درتهم في الساشيات هادو. ودوك كنت والله غير نوزن شحال يعني شحال درت. كما كنت تشوفوا انا جبت الميزان وراني نوزن يعني زرودي لي 2 كيلو وشي حاجة. وهنايا الدجاج يعني كل حاجة و يعني قعدت كل مرة واش نوزن. يعني المرة الاولى صبت 4 كيلو، في 4 كيلو في 2 كيلو. كل الدروب وإن طالت. كما كنتو تشوفوا درت شوية تاع جافيل في طرشونه وشوية تاع الماء ومسحتها غير من فوق، يعني ماشي رويته ولا parce que déjà هو مقي، يعني غير حبيت هكا شوية جافيل نفوتها عليه قبل ما نشعله. كما نعرفوا تاني جافيل هو déjà مطهر هكا يعني كشريحه ولا تتنى. استفتهم فيه لهنا قبل ما نشعله bien sûr. ولهنا تاني كنت خبيت شوية تاع التشينه مع شوية تاع الليم، نحتاجهم هكا في رمضان وكامل. وتاني هنايا كنت خبيت تاني الحليب، كما تعرفوا الحليب راه مفقود ما كانش كاع، وفي رمضان نحتاجوه bien sûr لل flan كامل. هكا خبينا يعني واحد 7 شكاير هكا، والحمد لله يا ربي، ربي يدومها النعمة عليا وعليكم يا رب. ولهنا بعد ما شفتوني كامل استفت كامل هذيك الخضرة وهذوك الساشيات، هنا قالت لي ماما ديري يعني كل جهة وحدها، يعني جهة تاع الجبن درتها وحدها، الجهة تاع الدجاج درتها وحدها، وثاني اللحم تاع الغنمي درتها وحده، وهذيك الساشيه تاع الحمص وتاع الزروديه ثاني درتها وحدها. يعني كي نجي نجبد نعرف هذيك ال côté واش راه فيه وهذاك ال côté واش فيه، يعني كامل هذاك اللي شفتو استفته عاود ثاني استفت من دار وجديد. هل هلالك يا هلا. ولهنايا تاني حبيت partager معكم يعني الزيتون، كما راكم تشوفوا انا الزيتون لا نحتاجوه ولا نستعملوه في رمضان، ماشي غير في رمضان يعني يعني بصفة عامة شغل هادو غير التحضير ولا التوجه تاع رمضان. حبيت partager معكم، وكما انه معروفة يعني في بلاد تاع الزيتون كامل، بالك شوية منكم يعرفوني وين نسكن، mais هنايا حبيت partager معكم كما راكم تشوفوا. هذا كان des noisettes، يعني باينة بلي نحتاجوه للطاجين الزيتون وكامل، وكاين هذوك تاع السلايط كما كنتم تشوفوا. هذا الاحمر بالك راكم تشوفوا فيه هكا la couleur تاعها حمراء، يعني فيه الحار، يجي زيتون حار. وثاني هذا كما كنتم تشوفوا ثاني هذا الزيتون المقطع ثاني يجي طاجين هكا ثاني في les salés، هكا يشبه حاجات. وكاين ثاني هذا الزيتون ال violet normalement، الاحمر كما راكم تشوفوا فيه ثاني تاع سلاطه. وكاين زيتون واحد اخر ثاني يجي مهرس ولا مدقوق، يعني كل واحد وكيف يقول. هادو حنايا ما خدمناهمش في الدار، يعني باش نكون واضحة معاكم. كما راكم تشوفوا ثاني كاين هذا الزيتون، يعني انا قلت هكا بانه في بلادي وكامل partager معكم انواع تاع الزيتون اللي كاينين في الولاية تاعي. donc كيما شفتوا هادو هما يعني زيتون، كاين كيما قلت لكم زيتون مهرس ما وريته لكمش يعني ولا مدقوق كل واحد كيفاه. وهنايا مسحتهم كامل هكا باش نخبيهم. وثاني هنايا باش ولهنا ثاني نسيت كان خويا دار لهم الماء والملح هكا، يعني باش خلي لهم، يعني عاود دار لهم تشليله واحدة اخرى ولا عمرهم بالماء والملح هكا، يعني قبل ما ننسى. ومسحتهم كامل كيما راكم تشوفوا ونخبوهم. سيدنا رمضان ان شاء الله ربي يدخلها علينا بالصحة والهنا. ولهنايا في وقت الفطور كما كنتو تشوفوا هنايا كنت تعاونت انا وماما. هنا كان عندنا ضيف، يعني باش نقول لكم هنا كنا درنا الفريت ومن بعد قلينا في وسطها الجلبان بالبيض، وثاني هذاك الطرف الثاني تاع les cuisses وشوية سلطة، حاجة عادية l'essentiel. وفطرنا والحمد لله يا ربي. هنايا كنت ميته بالتعب la vérité، يعني انا كي نقضي نجيبها في صحتي directe، شغل النهار نقضي فيه كامل الحوايج، parce que انا كي تقول لي ماما يعني لا خدمي وريحي منا، نحب نخدم هذاك النهار وهذاك الغدوه من داك الريح، شغل نجيب كامل واش عندي في طاقتي نحطها في هذاك النهار. والحمد لله يا ربي، ربي يخلينا صحتنا ونصوموا بالصحة والهنا يا ربي. يعني كل شيء جايز، يعني نعطيلكم la vérité بكل صراحة. هذا رمضان تاع عباده bien sûr، غير حنايا الجزائريين ما على باليش ولا هكا حنايا العباد يعني كيما هكا لازم نحضروا له ونوجدوا له. هو ما هو تاع ماكله، ما هو تاع حاجة واحدة اخرى، هو تاع عباده وصوم وصلاة. والحمد لله يا ربي، ربي يدخلها علينا بالصحة والهنا ونصوموا واحنا وانتوما بخير. وهنايا بعد ما بعد ما فطرنا حبيت ندير حاجة حلوة، يعني تعرفوني بلي انا نموت على الحلاوة كما قلت لكم. هنايا حبيت ندير شامية ولا قلب اللوز، وكاين اللي يقولوا لها الحريسه، حبيت بارطاجيها معاكم هكا. يعني انا مانيش كيما قلت لكم، مانيش مقدمه وصفات ولا غير نحب نبارطاجي معاكم الحاجات اللي تنجح لي و les recettes اللي ينجحوا لي باش تستفادوا معايا. لهنايا اول حاجة كنت ديت هذا السميد كيما كنتم تشوفوا، normalement الخشين نصف خشن، هذا السميد تاع عمور. درت 3 كيسان تاع سميد في كاس ونص تاع السكر كيما شفتوا هنايا. هذاك السكر اللي عبرته كان بقى لي غير هذيك شوية، parce que déjà من قبل كنت معبرة بهذاك الكاس، يعني باش نحكم العبر تاعي. خلطتها مليح وزدت لها غير رشه تاع la levure chimique، يعني ماشي بزاف غير رشه، وخلطتهم مع بعض، يعني هذاك السكر باش يدخل لي مع هذاك السمين. ولهنا من جهة واحدة اخرى حكمت هنايا كيما كنتم تشوفوا هذا الغراف ولا l'essentiel غراف ولا كسرونه ولا المهم، يعني انا نحب نحكيها هكا يعني باش تفهموني. كيما شفتوا هنا كيما قلت لكم كنت درت نص كاس تاع الزيت في النص كاس تاع اللبن، في الربع تاع الكاس تاع المزهر، يعني الربع درت نص كاس تاع اللبن ونص كاس تاع الزيت في الربع تاع المزهر، وخلطتهم مع بعض وزدتهم على هذاك السميد اللي قبل كنت مخلطته بالسكر كما راكم تشوفوا هنايا. هنايا خليته واحد 20 دقيقة حتى نص ساعة، ولا ماني شافيه. يعني هاد la recette كما قلت لكم مجربتها شحال من مرة، يعني على هذيك ما نخاش منها شغل نديرها وعينيها مغمضين la vérité. كما راكم تشوفوا هنايا بعد ما خلطت هذاك الخليط اللي كنت خدمته مع هذاك السميد والسكر، خلطتهم كامل مليح وخليتهم نص ساعة حتى ل 20 دقيقة. وبعد ما جازت هذيك النص ساعة هنايا حكمت هذا ال plat تاعي انايا باش ما نخافش هكا تلصق لي ولا تصرى لي هكا حاجة ولا ما تجيني شابه. دائما لازم ندهن ال plat تاعي، يعني سواء تدهنيه بالسمن ولا زبدة ولا زيت، يعني اللي كان عندك. ولا انايا فرج كامل هذيك الخليط اللي كنت خدمته من قبل كما راكم تشوفوا هنايا سكم كامل بالدهر تاع المغرف، يعني باش lisser كامل هذيك الطبقة اللي من الفوق وتجيني مستوية في كامل الجوايع كما راكم تشوفوا هنايا. يعني ومن بعد هنايا حكمت الموس وقعدت يعني ندير غير خطوط، ماشي نقطع لا غير خطوط هكا من الفوق، يعني غير باش نعبر ونعرف، يعني بعد ما طيب لي نعرف وين نقطع. ودرت لها تاني مغرف تاع زبدة من الفوق، يعني مغرف تاع زبدة دايبه هكا، يعني باش تتحمر من الفوق وتجي يعني منظر شباب وتجي تشاهي. وبعد درت لها تاني هادو الحبيبات تاع اللوز من الفوق هكا، يعني غير ديكور كما راكم تشوفوا هنايا. وبعد ما كملت هنا دخلتها لل four طيب. هنا كنت مشعله ال four قبل يعني، ودرتها على نار متوسطه، يعني ما راهي قوية بزاف ما راهي ناقصه شوية. وبالك دوك تشوفوها تاني تطلع شوية parce que كنت درت لها هذيك الرشه تاع la levure chimique، يعني زدت لها في السمك تاعها وكنت شعلت عليها غير من تحت، يعني حتى نشوف لها حمارت لي يعني وطابت لي كامل هذوك الجوايع. كي نشوفها حمارت من هذوك الجوايع يعني ça y est c'est bon طابت خلاص، نطفي عليها من تحت ونشعل عليها من الفوق هكا، يعني تبقى غير هذيك الطبقة باش تتحمر كما قلت لكم. ولهنايا رحت نخدم الشربات كما راكم تشوفوا هنايا. الشربات سهلة، كنت درت 3 كيسان تاع الماء في كاس ونص تاني تاع السكر، يعني غير هذاك الكاس راني نعبر به. تقدروا تعبروا بالكاس اللي عندكم، يعني تاع كازوز ولا يعني غير باش تحكموا العبر. يعني par exemple هذاك الكاس نعبرت به انا سميد، لازم تاني نعبر به السكر، نعبر به كامل المقادير، ماشي كاس من جهة وكاس من جهة، فهمتوني؟ donc كيما شفتوا تاني الشربات هنايا درتها تاني هي تغلي على نار متوسطه، وبعد ما بدات تغلي لي طفيت عليها، دابلي تاني هذاك السكر وكامل، زدت عليها شوية تاع المازهر كيما شفتوني زدتها من الفوق، وطفيت عليها وخليتها تبرد. ولا بعد ما خرجت هذيك الشامية تاعي ولا قلب اللوز، خرجته هو سخون وزدت عليها هذيك الشربات اللي كنت خدمتها باردة. لازم يعني وحده منهم وحده تكون سخونة وحده تكون باردة، ما يجوش كامل سخونين وما يجوش كامل باردين. انا هنايا كنت درت الشامية تاعي كانت سخونة والشربات تاعي كانت باردة. وهايله ليكم الشامية تاعي ولا قلب اللوز تاعي. شوفوا كيفاش جات بزاف شابه والله. شوفوا نتمنىكم ان شاء الله كامل تجربوها وتردوا لي بالخبر اذا نجحتوا فيها ولا لا، parce que انا هذه هي الوصفة المعتمدة عندي، وهذه هي الوصفة اللي جربتها ونجحت يعني معايا، الوصفة الوحيدة parce que جربت كامل. شوفوا جربت تاع الزبدة، جربت تاع الماء، جربت غير هذه اللي نجحت معايا. نتمنى ان شاء الله نتوما تاني تسيوها وتردوا لي بالخبر وان شاء الله تعجبكم. شوفوا يعني والله الصراحة نحب نمد لكم حاجة من قلبي، يعني هنايا انا bien sûr هذه الوصفة ما راهيش تاعي باش نقول نكون معاكم صريحه، انا غير حبيت بارطاجيها معكم يعني كتطبيق. تشوفوها بعينيكم، ونتمنى تاني تستفادوا معايا وعلاش لا. شوفوا كيفاش تجي طرية ومعسله. الله الله. هنايا تاني تفكرت حاجة واحدة اخرى، كي شوفوا كي نشربوا هذاك ال plat تاعنا تاع قلب اللوز بال sirop لازم تغطوه، يعني تغطوه بالومنيوم ولا plat واحد اخر ولا l'essentiel، يعني هذيك الطبقة من فوق ما لازمش تيبس، تتغطى. كي تكون سخونة غير تشربوا هذاك ال sirop غطوها من الفوق باش تحافظ لكم على هذيك الطبقة تاعكم وما تيبسش. شهيتكم في الجنة حبيباتي، وان شاء الله تسيوها. انا كي قلت يعني راه جاي شهر رمضان وكامل العائلة الجزائرية كامل يحبوا قلب اللوز، يعني مع سهرات رمضان وكامل، يعني ديريها في دارك خير ما تروحي تشريها، déjà راهي تتباع غالية. ودوكا من وصفه القلب اللوز نروح نوريكم هذا الكريم اللي قلت لكم عليه، تاع اليدين ولا تاع الترطيب ولا تاع التبييض تانيت. كيما كنتو تشوفوا انا يديا والله غير رجعوا كحلين كما شفتوهم متقشار وكامل. لهنايا كما راكم تشوفوا هذا هو الكريم اللي قلت لكم عليه، راني موريتها لكم في فيديوهات سابقين على قناتي، نخلي لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف اذا حبيتوا تشوفوه. لهنا كنت نستعمل هذيك تاع نستعمل في هذا الكريم تاع فازلين كما شفتوا، يعني نفس la marque. جاي يعني هذا غير تاع les bébés كما كنتوا تشوفوا، بالك مصورين فيها هكا bébé. وانا الحاجة كما قلت لكم اللي تكون تاع les bébés ما نخافش منها، parce que les produits تاع les bébés ما راحش يديروا فيهم اصلا les produits، يعني دائما ديروا فيهم حاجات طبيعية parce que يخافوا على la peau تاع ال bébé وكامل. وهذا يعني الكريم ما راهيش غالية بزاف، دير غير 10 mille. كما راكم تشوفوا فيها تجي rose، يعني فيها البارفان تاع ال fraise. واش نقول لكم، فيها واحد الريحة تاع les bébés، هي اصلا مخدومة les bébés. هنايا كما قلت لكم هذه ترطب وتبيض. واش نقول لكم، دوك تشوفوا هنايا différence بين هذيك اليد يعني راني appliquيت شوية على يدي وبين اليد الزوجة ما درت لهاش. ونقول لكم تمتم ماشي بزاف، واحد 2 دقائق هكا، يعني مادام انا ن appliquer وهي تبان لكم النتيجة تمتم. الو حبوباتي، انا هذا هو كريم اللي راني نستعمله ليديا، يعني الحاجة اللي نلقى عليها نتيجة نحب partagerها معكم. لهنا حبوباتي لحقنا la fin تاع الفيديو. اذا عجبتكم الفيديو تاع اليوم ما تخلوا لي j'aime، وانت حبيبتي اذا اول مرة تشوفي la vidéo تاعي مساج ديري لي abonner وت activer la cloche هكا بيوصلكم كل جديد. وما تنساوش تاني ت partagerوا فيديوهاتي مع صحاباتكم ومع حباباتكم هكا باش تكبر قناتنا وتكبر لمتنا. ونقول لكم صحة رمضانكم وتصوموا بالصحة والهنا والخير يا رب. وكما قلت لكم قبيلة، رمضان ما راهوش تاع ماكله ولا ما راهوش حتى حاجة واحدة اخرى، رمضان راه تاع صلاة وعباده وصيام. يعني باش نكون معكم صريحه، وانا دائما صريحه معكم، حتى انا وجدت وحضرنا وكامل يعني هذا الشيء، بصح يبقى هو رمضان تاع الصيام وعباده. غير حنا يعني هكا عادات وكامل، كما تقول لك ماما رمضان راهو ضيف، يعني حنا نستقبلوه نبقاو نوجدوا له كامل. ونتمنى في هذا رمضان ان شاء الله كامل نختموا المصحف الشريف، ربي يثبتنا على الطاعة ويرزق كل محتاج ويشافي كل مريض يا رب. تهلاو لي بزاف في رواحكم، تهلاو لي في الناس اللي عليكم، استناوني في فيديوهات جايين ان شاء الله، وتصوموا بخير. نحبكم، سلام.